السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى يا ربي هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال. اليوم الفيديو تاعنا تاع نهار اليوم درت معكم، غادي ندير معكم الحسل لشهر رمضان الكريم. راكم عارفين حنايا الجزائريين نخدموا بالحسل بزاف في شهر رمضان. هنا غادي نعطيكم المقادير. هنا عندي 4 كيسان سكر، وعندي 2 كيسان ماء، وعندي الليم. الكيسان نتوما اللي تعبروا بهم كملوا بهم الكاس ولا غير في زلافه ولا اللي تبغوا تعبروا به. هادو هنايا 4 تاع الكيسان تاع السكر و2 ماء والليم. هنايا غادي نجيب الطنجره تاعي وغادي ندير فيها السكر. غادي ندير الكاس الاول ونزيد معاكم الكاس الثاني، وغادي نزيد الكاس الثالث، ونزيد معاكم الكاس الرابع. وهنايا الماء هاولين عندي 2، نتوما لا درتو 4 ديروا 2 ماء، وانتم راكم غادي نطاحفوا في المهم الكمية تاع الماء تكون قليله على السكر. انايا درت الماء تاعي هنايا في الطنجره. ان شاء الله يا ربي الصوت يكون واضح لكم والصورة تكون واضحة لكم. سمحوا لي راني مريضه شوية، قرزيه راه دارني. غادي نقعد ندوب فيه هذاك السكر، ندوب فيه مليح. تبعوا معايا المراحل مليح باش يخرج لكم الحسن، يخرج لكم كما تاع المحلات. غادي نقعد ندوب فيه هذاك السكر مليح، وغادي نغطيه ونخليه يريح شوية. وانا راني ندور على الشغل تاعي، ومرة مرة نجي نزيد كي شغل نحركه شوية هكا. نتوما ديروا هذه العملية على خاك واحد 2 خطرات ولا 3. كي تشوفوا السكر déjà، شوفوا الماء déjà بدا راه يتقال معايا، عندكم الماء راه يتقل. هنايا انايا ها ولا شوفوا هنايا كي راه الماء يتقل معايا. غادي نزيد ندير له الليمون ونديره في فوق الفرن. هنا غادي ندير الليمون تاعي ياس. غادي ندير الليمون الليم، وماذا بكم تزيدوا تعصروا غير شوية تاني تاع الليم، تخافوا زعما لا تخافوا يتسكر لكم ولا زيدوا غير شوية. انا هذه هي الطريقة تخرج معايا ناجحة 100%. غادي نحرك، نزيد نحرك شوية. ونخلي الحسل تاعي يطبخ. هنا في نفس الوقت غادي نجيب مقلة ولا اي حاجة هكا تاع حديد، غادي ندير فيها 2 مغارف ولا 3 تاع سكر. نتوما ديروا 3 باش اللون يجيكم غامق شوية، ديروا 3 ولا 4، معليش ديروا 4 تاني، ديروا 4 ما تخافوش. انا هنا مع واسيل كان مريض وانا مريضه شوية، قعدت نخاف، خفت الله ينوض يقعد يبكي. هنايا راني ندوب في السكر، بصح حرزوا هذا الكراميل ينحرق لكم، اللي ما تجيش فيه بنه الحرق. راكم ناقصين الفرن، نقصوا له حده، ما تخلوش السكر ينحرق لكم، وتقعدوا تحركوا فيه، تحركوا غير بشوية. راكم كي شغل راكم عينكم راها عليه. خلوه تيذوب معاكم هذاك السكر ويدي اللون البني، كي شغل يغمق في اللون، بصح ما تخلوش الحرق يركبه، كي شغل ما تخلوش تجي فيه ريحه الحرق باش ما يجيكمش الحسل تاعكم مر. ها ولا انايا السكر تاعي كعذاب هنايا ذوبته مليح. راني ندوب فيه غير بشوية على هذا الشكل. وغادي نفرغها على الحسن اللي راني داير، على الماء والسكر اللي راني دايرته فوق الفرن، وعلى هذه الطريقة. نتوما ماذا بكم تجيبوا غير شوية من داك الماء وتزيدوا تشلوا به ديك المقله وتعاودوا تفرغوا. وهنا غادي نقعد نحرك في داك السكر تاعي. هنا غادي يتكور لكم، ما تخافوش منه، يولي كشغل حجره، ما تخافوش منه، غادي يتجمد معاكم ما تخافوش. وتقعدوا تحركوا كيما هكا حتى يذوب معاكم كاع داك الكراميل اللي درناه، كاع داك السكر اللي درناه. وهنا تخلوا الحسل تاعكم يطبخ معاكم، تشوفوه يدير كيما هكا الفقاعات، فقاعات كبار، ويدير كل الرغوه كيما هكا. عرفوا بلي النتيجة راها، وجبدوا غير شوية بالمغرف هكا وسيو، تعرفوا بلي النتيجة صايرة راها واجدة معاكم. شوفوا اللون تاعه هنايا بدا يتبدل وبدا تقال معايا هنايا. هنا هذا هو الشكل النهائي تاع الحسل. هنايا من بعد ما يطيب لي الحسل انايا غادي نخليه يبرد تماما، نخليه كيما هكا في الطنجره تماما يبرد كاع. نجيب كاش حاجة هكا بالقرعة تاع زاج ولا، ونقعد نفرغ فيه. شوفوا هنايا حتى يولي هكا يدير فقاعات ويدير هذاك الزبوط، ديك الرغوه كي نقولوا حنايا، تعرفوا بلي الحسل راه واجد معاكم. ويبدا الشكل تاع الليمون يتغير كي شغل الليم طاب تاني، ماشي ما تخلوش الليم قاعد خضر وتقلعوه. هذه هي النتيجة تاع الحسل تاعنا، ونطفي عليه. وهذا هو الشكل النهائي تاع الحسل. حتى الغدوه من داك عاد كينا تفرغوه. هذا هو الحسل الشكل تاعه النهائي. ان شاء الله يا ربي تعجبكم الوصفة تاع نهار اليوم. وما بقى لي غير نقول لكم السلام عليكم. واللي ماشي عامل اشتراك نقول لك، وكانت معايا جديدة نقول لكم ديروا اشتراك. ونشكر حباباتي اللي راهم معايا وواقفين معايا، ونشكر كل وحده فيكم. وهذا هو الشكل النهائي تاع الحسن، ان شاء الله يا ربي يعجبكم. ما بقى لي غير نقول لكم السلام عليكم.